حصل. ما عندي غيره. توا صار رفيجي، هذا وحيدي. أبوي ما يحبك، كل اللي يخليك تبكين، وأنا بيظل معك عشان أنتي ما تبكين. أبي أسألك سؤال، أنت ليش تعاملني كذي؟ وأمس شلون تحرجني قدام أهلك على لبسي؟ ترى أنا إذا كاشخة أنا كاشخة عشانك. أنا كذي ما أحب زوجتي تكشف قدام أحد. أحد؟ منو أحد؟ أمس منو كان موجود غير أخوك وأمك وأبوك وأختك ومرت أخوك؟ خالد مثلاً. إذا عيد ميلاد كان عيد ميلاد كادي زوجته وما كانت كاشخة مثلك، شكو؟ والله يا ريتك تصير ربع أخوك خالد واهتمامه لزوجته. أنا تقارنيني براحل الجريز؟ المرة المحترمة ما تقارن الريال بأخوه. الشيء وخر الشيء وخر الشيء اللي ما شرفتني يا عمايلك. هتني يما شيك على اختك يما شيك. احنا طول اليوم عمالنا هي بالصالون وهي من كافيه لكافيه لو معها واحد واحد. خش قاعد يقول شنو يما تسالينها؟ شايفها بعيني كذاب انا يما. الموضوع مو مثل ما انت فاهمه، ترى المصور اللي صور شغلي انا قاعده معاه عشان شغل. مصور وقاعده معاه بكافيه، شنو حسبالك انا مدمر؟ حسبالك انا خالد قصين عليه بكلمتين ويمشي؟ يبا انا بدر. لحظه البنيه تقول لك عندها شغل مصور وبنصور شغلها، يعني والله وين بتقعد معاه؟ يعني وين؟ اكيد بتقعد معاه مكان عام. احترم نفسك، انا مو قاعد اكذب يما، والله قاعده معاه عشان شغله. بعدين انت شنو يعني دخله صاله النسائي؟ انا احترم نفسي. لحظه روح روح عند شقتك وانا بشوف الموضوع ويا اختك. هاي يما بتطبطبين عليها يما. احترم نفسك، هذه اختك تربيتي. شنو بتشكك بتربيتي؟ ماشي ان شفتك طالع ولا بتروحين الصالون لاحش ريولك حش. تسمعين ولا لا؟ اسمع، بدال لا ترفع صوتك على البنت قدامي تفضل روح لمشاكلك، روح شوف ولدك شو مسوي بالمدرسة، رد على زوجتك بالأول اللي كسرت عليك التليفون وانت مو قاعد تعطيها وجه ولا ترد. حل مشاكلك بالأول وبعدين تعال صير ريال. هسه اختك ان ما رضيت اليوم بترضى باكر. ما عن حبيبتي سامحيني، لا تضايقين، بدر هذا طبعه كذي وانا مسولفت لك عنه وايد. حصه اذا بتعيشين معانا بالبيت لازم اول شيء تتعودين عليه طبع بدر واسلوبه اللي يسم البدن. شنو قلت الصج بعد؟ شنو هذا؟ نظارته وهذا تيشيرت. ناصر يا ناصر، ناصر اختفي ولد، لاقينا غرقان، خاف انه يكون ولدكم. مشكور اخوي. حسبت. لا حول ولا قوه الا بالله. الحين شلون بقول لمرام وبدر؟ بقول لهم، انا بقول لهم يا يوم ما بتصرف. لا اله الا الله، لا حول ولا قوه الا
يا رب لا تختبرني بولدي، ما عندي غيره. توا صار رفيجي أنا وحيدي، أنا مؤمن بكتبتك وقدرك وأدري إن هذه أمانة وبتاخذها، بس مو الحين. خالتي شفيك تبكين؟ هذا مو ناصر، شفيكم تبكون؟ هذا مو ناصر. ناصر يوم انت نايم؟ ناصر انت رحت البحر تسمع حبيبي، ما رحت النام، نمت بالبحر ماما. ناصر ناصر يما بطل عينك، بيبي قوم قوم ما ناصر ناصر يما ولدي يما ولدي ولدي يما يما ولدي يما لا تكفون لا أموت يمه أموت يمه والله أموت يمه والله يما ولدي أحسن الله عزاك الله خير. طم الله جرك يا أخوي. هذا أمر الله يا أخوي. أكبر ما راح أتزوج. ليش حبيبي؟ ليش قاعد تقول كذي؟ هذه سنة الحياة. بعدين الإنسان إذا كبر لازم يتزوج ويجيب عيال عشان يحبونه ويشيلونه. بس أنا ما بيخليك بروحك. أنا مو بروحي حبيبي. أنا عندي أنت وعندي أبوك. أبوي ما يحبك، كل اللي يخليك تبكين، وأنا بيظل معك عشان أنت ما تبكين. وي وي تعال تعال حبيبي. منو قال لك؟ منو قال لك اني قاعده ابكيك؟ شوف ما كنت راحوا الندوه. حبيبي انت لا تزعل.